أسامة، حلوة العراق، حلوة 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 العراق، حلوة العراق بأجوائها، بشعبها، بجمهورها. واحسدني، كمل الاستوديو. من 7000 سنة وهي حلوة يا محمود، من 7000 سنة. شكرا.